السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الرابع ديال هاد لا فورماسيون ديتونشيتي دي تيراس. كيف ما العاده ما تنساوش تدعموا هاد لا فورماسيون، هاد لي فيديو بجيم وبارطاج، ودعموا هاد المحتوى اون جينيرال. كنا حبسنا في لاشابتر ديال ليساج، اخر حاجه هضرنا عليها. دونك غادي ندوزو لوندوي دامبرينياسيون افرو. هاد لوندوي دامبرينياسيون افرو كيكون يعني في سطوله. هو هذا. C'est un produit à base de bitume appliqué sur le béton pour faciliter l'adhérence d'une étanchéité multicouche. هذا البرودوي هذايا يعني كيكون هو باز ديال الزفت ليكيد. كنشدو الرولو ولا الرولو وكان كيخصنا ندهنو هاد لا تيراس كامل. هذيك لا شاب ديال ليساج كندهنوها عنده بزاف ديال الادوار. هاد لوندوي دامبرينياسيون فخوا. الحاجه الاولى هي انه كيحيد لينا هذيك الغبره باش ليطونشيتي كتلصق مزيان على السيبور. يعني هذيك الغبره كتحيد بهاد البرودوي هذا. الا كاين شي شقات كيتسدوا وكيعاونوا باش ليطونشيتي تلصق مزيان على السيبور، ما يبقاش الفرق بين لو سيبور و ليطونشيتي. دونك هادشي اللي كاين في لوندوي دامبرينياسيون فخوا. هذا ضروري كيدار في جميع لي تيب ديال ليطونشيتي، واش كان ملتي كوش ولا مونو كوش ولا اوتو بروتيجي ولا اكسيتيرا. هذا هو اول حاجه كيدار مورا لا شاب دو ليساج. autre chose, écran par vapeur كيتسمى. l'écran par vapeur هو واحد تا هو رولو ديال الزفت ديال البيتوم. un écran par vapeur est un film parfaitement étanche qui protège la vapeur, qui protège de la vapeur. Ainsi, l'humidité présente dans l'air sous la forme de condensation ne peut pas traverser cet écran de protection. هاد l'écran par vapeur ما كيدارش ديما على حسب التيب ديال الكومبلكس ديتونشيتي ديالنا. هذا كيدار ملي كنكونوا غادي نديرو ليزولاسيون تيرميك. ليزولاسيون تيرميك هي اللي غادي نهضروا عليها. هي هاد ليزولاسيون تيرميك هي هاد البانوات ديال الفرشي اللي عندنا هنا. كنديرو قبل ما نديرو هادوك كنديرو هاد ليكرون بار فابور. هاد الرولة هادو عاد كنحطو فوق منه ولاتي هذا ها هو كحل. هذا ليكرون بار فابور عاد كنحطو فوق منه هاد ليزولاسيون تيرميك. علاش؟ باش هذيك ليزولاسيون تيرميك كنحميوها من لا فابور ديال التحت ديال الدار. مثلا الدار لتحت ولا تيراس عندنا الفوق، لي طونشيت عندنا في لا تيراس، والدار كيكون في البرد ولا الشتاء ولا هذيك لا فابور وهذيك السخونيه كتبقى تطلع مع هذاك لاضال هذه كتبقى تشرب هذاك لوميديتي وهذيك لا فابور ديال الكوزينه ديال كلشي اللي كيكون في الدار كتبقى تشرب. ولا ما كانش هاد ليكرون هاد الزفت هذايا هذيك لا فابور عاوتاني غادي يشرب من الضاله، غادي يشربها هاد الفرشي هذا، غادي يشربها من هاد الضاله هذه. دونك منين كيشربها كيحتفظ بها. منين غادي عاوتاني يجي الحراره ولا شي حاجه غادي يعاود يعطي هذيك لا فابور، غادي يخرج منه هذيك لوميديتي وغادي تبان في السقف ديالنا. غادي يبان الا كان عندنا باغ اكزومبل القبص، الا كان عندنا القبص ولا شي حاجه غادي يبان لوميديتي فيه. دونك باش كنحميو هذاك ليزولاسيون ديالنا كنديرو هاد ليكرون بار فابور. هاد الرولو الزفت كيدوز هو الاول كيتسمى ليكرون بار فابور. ايكرون يعني بار فابور اونتي فابور، يعني كيحمينا ليزولاسيون من لا فابور من لوميديتي. كنديروه ملي كيكون عندنا تيراس كنديرو فيه ليزولاسيون تيرميك. الا ما كانش ليزولاسيون تيرميك ما كنديروش هاد لا بارتي هادي ديال هاد الكومبلكس ديتونشيتي اللي هو ليكرون بار فابور. هنا وصلنا لي غارغوي اي ترو بلان.
لي غارغوي هما اللي هضرنا عليهم قبيله، هما فين كيهبطوا الماء ديال لا تيغاس ديال لي زو بلوفيال، هي هما فين كيعطيو الماء اللي ديسون القواليس باش يهبطوا الماء لتحت. دونك هاد الكاركوي هادي راه اون بلاتين، يعني بحال لاطول بحال ديال الحديد، ولكن هي اون بلاتين رطبه شويه، كدار في هذيك الفتحه ديال ليفرتور ديال ديسوند، باش وعاد كنديروا عليها الزفت بوغ ايفاكيو لو، يعني بوغ ايفاكيو لو. il joue le rôle de l'évacuation des eaux pluviales، يعني هذا هو الدور ديالها الوحيد، انها الماء ديال السطح تهبطو تلوحو. وكاين الكاركوي، هذه هي ان كاركوي كدار في لا بارتي اوريزونتال ديال لا دال، وكاين تروبلان هي كدار في لاكروتر. مثلا هاد لاكروتر هذا غادي ندير واحد تروبلان هنا. شنو مثلا الكاركوي كتكون هنا، كتكون في لا بارتي يعني البلو با ديال لا تيراس، كتكون فيها الكاركوي باش الماء كامل كيهبط فيها. ولكن تروبلان كنديرها هنا الفوق مثلا. علاش؟ باش الا كان الشتا مثلا بزاف، واحد النهار كان الشتا بزاف وتسدوا هاد لي كاركوي ولا كان فيهم شي مشكل، هاد لي تروبلان هادو كيكونوا ديما محلولين. هاد لي تروبلان هادو كيهبطوا منين كيعمر الى عمر لا تيراس باش ما يفيتش لينا ولا شي مشكل يوقع كبير. هاد لي تروبلان يعني من سميتهم راه باينه، يعني تروبلان يعني لا تيراس كيكون بلان بزاف، وكيداروا هاد لي ترومبلان ما كيداروش بزاف الصراحه، مي اكزيست كيداروا دي فوا باش لا تيراس ما يوقعش شي مشكل ويعمر ويفيض ولا شي حاجه. كيلقى منين كيعمر، منين هاد لي كاع ما كيخدموش ولا كيكون فيهم شي مشكل، كيلقاو هاد لي تروبلان فين كايفاكيو لي زو لو كيهبط باش لا تيراس عمرو ما يعمر يعني توتالمون. دونك نحبسوا هنا في لي كاكوي. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش جيم، تابوناو في لاشين، ومن هنا لتما السلام عليكم.